دقيقه بالله تكفى مناحي صوتك حلو يعني مو طب سمينا يا ابن الحلال حلو حلو يلا حلو. هو حتى حلو خل الله يطول قلب قلبك يلا يقول ماجور يلي من فراقك تعلمت هذا الشاله الحين ولا قصيده قصيده خله تعلمت ها تعلمت ان الزمن يومين طيب وخيب خيب فاجأتني بن فارقك ما تولمت كذا بدون اسباب عني تغيب مو بتغيب كذا بدون اسباب عني تغيب كم تغيب خلها اضحك خل الرجال اضحك لا تعديل بس وسولف ولا حقني سهرمت لكن قسم بالله ماني بطيب يا عليك هذه لك ايه لا ايه لا مليلة اذا لو كيف تركي كيف سلطان يعرفها انا متذوق للشعر بس مليلة القصيدة دي لا محمد الفطيس مثل اللي يقول ايش عنده ابن علمان اسلم اللي يقول ها اللي يقول الا الا تزوجتها عاد والله شبهتني على حر يا رجال لا انا ما قلنا فيه شيء طيب يلا وش اللي عندك العسل تعرف القصيدة حقت فصل دبالين اللي يقولها بيت كذا يقول خلك على قولة المصري ما انت كده ولا كده ميت تعرف اولها ايش ليش والله ما خلك على قولة المصري ما تخافش لا والله كان بيقول واحده دائما يقول خلك على قولة المصري ما انت كده ولا كده ميت اولها ايش انت كلمات ما ادري وين تجيبها دقيقه وين تجيبها منها ما تخافش يعني ما تخاف صح اي صح ما تخافش لا تخافش صراحه ما تخافش. انت مولد وين انت مولد وين انت مولد وين تركيا تركيا لا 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 هذا وجهك مولد تركيا وش عاصمه تركيا طيب ودرست انا في القاهرة وصرت انا يعني فين في القاهرة؟ في القاهرة حي شمس الله عليك هذا انا اسألك بالله هذا وجه مولد تركيا هذا مولد درس في مصر هذا وجهه يا واحد درس في مصر انت حتى وجهك حتى مولد شو قلب ما يجي عليه يا خل عاد تركيا كان واحد من اخواني مضبوط في تركيا الله يدرس وكان معه واحد من عماني وكان اسمه سلطان عشان يا اخوي خلني اكمل ايه يلا لا عشان سمع علي تصب علي والله من سمع عليك انا مسمع على امير الله يرحمه يسكن الجنه لا بس طال يعني الله يجعل ربي الحين دقيقه انت اللي كنت في السجن اليوم ولا مين لا انا والله فلذلك تشوف يا اخي انت سجنت ليه انت ما كنت فقط الاكل يا اخي انا يوم ضحك خلاص على السجن ناديك لا عشان كذا انا دائم اتباهى باسمي وب اتباهى لا الله يجعل ربي يرحمه يجعل ربي يسكنه يسيح جناته